السلام عليكم، شلون الشباب؟ يابا عندي هاي تور للبيع كلها شلع قلع، اللي يريد ياخذ، كل واحد ياخذ 5 زواج، اعطيه زوج هدية من عندي. لانه بصراحة ماكو وقت، استوني جاي من الشغل وطيور هواي، هاي بيها ما اعرف فوق 100. ايه ماكو هسه ولا طيور بعد، مو مثل قبل. لانه شو اسوي لهن؟ ما دا اتهنى بيهن. هذا واحد ميت اليوم، يعني اكثر من هاي شبكة المحكمة ماكو. نازل هسه لقيت اليوم، لازم اشيك الكاميرات شوفه شلون ماكله. هاي ماكل لي طيرة، والله اشتريتها من هولندا، مات انسان مقصوص. اي يلا الحمد لله. شو اسوي؟ بس ما دا اعرف هالمرة شلون طلع من الشبكة، مين كلها وطلع. والله ما اعرف، شبكة دبل. انا اتوقع هالمرة مو من الشبكة طلع، اتوقع منها طلع. هاي بس هاي الفتحة الوحيدة اللي عندي. اروح اشيك الكاميرات واشوف شنو الحل. الحمد لله، يلا بالطير ولا غير شي، سهلة سهلة. اخذ الشر وياه. حرامات هاي طواير 2 ما تلحق التنت بيهم.